بغيتي وصفه ترطب لك الشعر وتقويه في نفس الوقت؟ اجي تبعي معايا هاد الوصفة، غادا تعجبك مزيان، بقاي معايا. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هاد la vidéo. اليوم ان شاء الله غتشوفوا 3 في 1 صراحة، اولا 2 في 1. انا عندي حبه ديال البصله وحبه ديال الخيزو اللي غادي ندير. نتوما شفتوا معايا جوج، ولكن انا درت غير وحده، ودرت جوج دروس ديال الثومه حكيتهم في حكاكه رقيقه، وكنزيد عليهم جوج كيسان د العنبه ديال الماء. انا درت كاس ونص كبير ديال الماء كما تشوفوا معايا، كنديروا جوج كيسان ديال الماء ديال العنبه. صافي الماء من الروبيني كنديروها فوق البوطه، كتغلى معنا مزيان تقريبا واحد 10 ديال الدقائق على بوطه مهيله، اولا 8 دقائق على حسب. المهم كنخليوها كتغلى على خاطرها بعافية مهيله، ما تكونش مجهده كما كتشوفوا معايا. صافي كيطلق داك الفوائد ديالو. هي دايرة غير الشمس كتبان هكا داخله ليا من الشرجم ديال الكوزينة. صافي هاد الوصفة راه غزاله البنات، فنه هاد الوصفة، غير جربوها غادا تعجبكم وحتى البنيتات ديالكم. صافي دابا غادي ندير معلقه ونص ديال المايزينا، معلقه ونص ديال المايزينا، وكنبدا نخدمها. راه دغيا كتقال معنا الخليط. وعي ملي نديرو المايزينا نحركو مزيان، عاد نديرو فوق البوطه، تنخدموها مزيان عاد نديروها فوق البوطه باش ما تكورش معنا ديك المايزينا. المهم انا غادي نحط لكم اليوم واحد الوصفات عناية بالشعر والعناية بالجسم، واحد التبريمه اللي زوينة بزاف كنديروها في الحمام. صراحة في الحمام كتعطي مفعول اكثر، وإلا عندكم حتى الحمام في الدار كيسخون وهذا راه حتى هي تعطيكم مفعول، ولكن انا كنفضلها في الحمام ديال الزنقة. المهم شوفوا معايا الخليط شحال زوين كيشهي. تنوضي تصايبي هاد الخلطة هادي وتحيدي اختي العجز. انا راه نضت في الصباح بديت بها هي الاولى كما شفتوا معايا، الشمس داخله عندي في الكوزينة، يلاه كتبدات نضت الصباح بكري بديت معايا هاد الوصفة، صايبتها خلطتها قديتها حطيتها على جنب، وملي وصلت ليها صاوبتها لشعري، وعاد بديت الشغالات ديالي وطيبت غدايا. صافي درت 4 كاس ديال زيت الزيتون، ودرت هاد البلسم هذا، هاد سميتو اللي كتباع في الحانوت ب 30 ريال ولا ب2 دراهم. صافي وحركتها مزيان. الا عندكم زيت الكوكو حتى هو ديروه راه زوين. اي زيوت عندكم زوينين كترتاحوا فيهم في الشعر ديالكم ديروهم في هاد الخلطة هادي، راه فنه هاد الخلطة البنات، راه تعجبكم وغتحمقكم في الشعر ديالكم، وكتعطي واحد اللمعة زوينة. حتى الناس اللي كيصايبوا شعرهم هكا بالشيشوار وكيبغيو الشعر ديالهم تعطيهم اللمعة ديالهم، حتى انا راه كنصايب شعري كندير ليه الشيشوار وكنبغي واحد اللمعة تبان ليا في شعري زوينة. لما نصايب شعري يبان شعري مصايب وفيه واحد اللمعة زوينة. هاد الوصفة هادي راها غزاله، هاد الوصفة فنه يا البنات، هانتوما جربوها ونتمنى عندكم واحد les likes وشي تعليق زوين. الوصفة اللي حطيت قبل من هذه ديال تبييض العنق او المناطق الغامقه، راه صراحة وصفه فنه، وخليوا لي les likes وتبقاو على.